السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. كما كتشوفوا البنات عندي هنايا آلة غسيل الصحون، يعني لاف فيسيل. اليوم بغيت نغسلها وغادي نستخدم هذا المنتوج هذا هو الا كان كيبان لكم، اللي كنت شاركت معكم واحد المره في المشتريات. هذا البنات خديته من اكسيون. كيكونوا لو فيه جوج، الثمن ما غاليش بزاف، على ما اظن 1 على ما اظن. نتاكد لكم ولا نحط لكم الرابط ديال الفيديو الاخرى اللي فيها المشتريات ديال اكسيون. هذا البنات اول مره غادي نستعملوا هذا البرودوي، يعني هذا ديال اكسيون، ولكن فايت ليا استعملت فينيش، يعني اللي كنغسل نفس الماركه اللي كنغسل بها الماعن وكلشي، فايت ليا استعملتها في الغسيل ديال لا ماشين لافي، لا ماشين ديال لا فيسيل. وكذلك كاين واحد الطريقه واحده اخرى، هي الا بغيتوا انكم مثلا تعقموها مزيان وتاخذوا الوقت ديالكم في انكم تغسلوها، ما عليكم الا ترشوا فيها الخل، وسيله اقتصاديه، وبيكربونات ديال الصوديوم حتى هو، وتخليوها تدور كما يعني نفس البرانسيپ اللي غادي ديروا مع هذا المنتوج. هذا تقدروا ديروه مع الخل وبيكربونات. هي الخل والبيكربونات هي الوسيله اللي كنستعمل ديما انا، ولكن دابا مزروبه، فغادي ندير هذا. وقلت كذلك نجربوا، حيت بزاف ديال الاخوات طلبوا مني انني نجربوا نشوف واش غادي يعطيني نتيجه كيما الاخر ديال فينيش ولا لا. المهم اول حاجه البنات، كما كتعرفوا لا ماشين ماشي غير يعني ماشي غير دوك البلايص اللي خصهم يتنقاو فيها، اكيد انه كاينين بلايص اخرين خصهم يتنقاو. كمثلا بلاتي نزومي واحد شويه باش نقرب لكم. كمثلا عندي هاد البلاصه هذه اللي كتكون عامره بالاوساخ، كتكون عالقه بشحال من حاجه. انا صافي با لونطون باش غسلتها، يعني ماشي بزاف باش غسلتها، ولكن غادي نعاود عاوتاني نقيها. هكا نيت انني نقيها، يعني من الاحسن انها تنقى مره اخرى. كنحيدها، كتشوفوا نتوما شفتوا البنات الاوساخ حاشاكم، نتوما كتشوفوا كل واحد على حسب لاف فيسيل ديالو، يعني ماشي بالضروره انها تكون عندكم بحال هذا الشكل، يعني كل وحده ولا فيسيل ديالها. فالطريقه باش غادي ننظف هاد البلاصه هذه، انني غادي نجيب الخل، طريقه يعني بسيطه. غادي نجيب الخل وغادي نخوي عليها على هذا الشكل هكا. الخل كما كتعرفوا انه راه معقم. وغادي نجيب الماء السخون، غادي نرقدوا فيها واحد شويه، غادي نرقدوا شويه في الماء السخون، ماشي بزاف، واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. هاد البلاصه اصلا راه ما غاديش ترقد ليا، حيت كما شفتوا راه شويه البانيو شويه صغير. غادي نبقى نقلبها صافي. من بعد غادي نجيب واحد الشيته وغادي نغسلهم مزيان، باش من بعد غادي نقي البلاصه الاخرى اللي لداخل. بلاتي نوريكم البلاصه الاخرى اللي لداخل هنايا، شفتوها حتى هي راه موسخه واحد شويه، غنقيها حتى هي غير بواسطه واحد الشيفون. ومن بعد غادي نجي نوريكم الطريقه باش غادي نستعمل هذا لو برودوي بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش طبعا. المهم تنغسل هاد الاشياء هادو، نخليهم يترقدوا واحد شويه ونغسلهم ونرجع معاكم. فوالا البنات، من بعد ما غسلت هادو ديالت لا ماشين، كتشوفوا تبارك الله كيفاش ولا اللون ديالهم كيلمع بحال يلاه. خديتها وغسلت هذا حتى هو هكا، غسلته مزيان كما قلت لكم. راه كنت مرقداهم هنا. شوفوا هذا الماء كيولى موسخ حاشاكم، غير باش نوريكم انه يعني كيغسلوا راسهم. من بعد نتوما كتحكوهم شويه حتى كيبانوا هكا جداد ونقايه. دابا غادي نخوي هذا الماء حاشاكم، وغادي نهز واحد الشيفون باش غادي نقي تما لداخل. بلاتي نوريكم الا كيبان لكم داك لداخل حتى هو راه خاصو تنقيه. غادي نقيه حتى هو ونقي هاد الجوانب. من بعد غندوز معكم باش ندير هذاك البرودوي ونوريكم الطريقه ديال الاستعمال ديالو.
فوالا البنات حتى هادو راه كتحيدوا الا بغيتو تشدوهم تنقيوهم راه حتى هما كيتحيدوا. انا صافي با لونطون باش نقيتهم، داكشي علاش قلت ما كاين لاش. دابا غادي نركب هاد الفلتر ديالها، وهذا حتى هو ان بلا هادو راه ما غاديش تقدر تخدم لينا. غادي نحاول. كاين واحد الماء البنات كيبقى لداخل، واحد الماء كيبقى لداخل حتى هو كتحاولوا انكم تحيدوه فاش كتكونوا كتنقيوها. راه شويه كنت غادي ننساه، نحاول نمص واحد شويه، نحيد واحد شويه، يعني ما غاديش تحيد ليا كامله ولكن غادي نحاول انني نحيد شويه بشويه. المهم ما بقاش بزاف. دابا غادي نرد الفلتر كما قلت لكم، نرد هادشي كامل. فوالا دابا تهنيت من او موان، تهنيت من الداخل راه نقي. دابا البنات الطريقه ديال سميتو ديال هذا البرودوي، هذا اللي خديته من اكسيون. فوالا البنات كما قلت لكم راه سمحوا لي دقات الدار، داكشي علاش دق عليا شي حد، داكشي علاش مشيت ورجعت ثاني. بالنسبه لهذا لو برودوي هذا كما قلت لكم في الاول كنت كنستعمل واحد اخر ولا كنستعمل البيكربونات والحامض. هذا خديته من اكسيون وان شاء الله حتى هو تخرج النتيجه ديالو زوينه. قال لك انه كيحيد لي الروائح من لا ماشين، وفعلا بعض المرات كيكونوا روائح خايبين اللي كيحتموا عليك انك تغسليها. كيحيد لك فوالا البنات، قال لك كيحيد الكالكير، وانا الكالكير كاين عندنا بزاف في المدينه في هذه المدينه، ولي زامبورتي. والطريقه ديالو راه سهله بحال الفينيش. كتشدوا هاد البوشونه اللي هنا، هاد البوشونه اللي هاد لوتوكولون كتحيدوه وكتشدوا هذا البرودوي، كديروه هكا في لا ماشين، كتقلبوه هكا وكديروها على 60 درجه وكتخليو لو سيكل ديالها عادي انه يدوز. ولكن انا بما انني مغربيه فكنشدو وكنتقبو، كندير فيه شويه ديال كنتقبو واحد شويه. ما عرفتش علاش انا كيجيني بحال الا ما تقبتوش ما غاديش يخرج البرودوي. كنشدو كندير واحد التقيبه دائما وكنشدو وكنحطو هكا، كنخليه كيسيل ياك، كنسد على الماشين ديالي بلاش غادي نوريكم. كنخليه هكا كيجيب لي الله بحال الا ما تقبتوش راه ما غاديش يخرج منه البرودوي. ولكن هو راه داكشي سبحان الله العظيم بسيكولوجيك، ولكن راه في واحد البلاصه واحد الحاجه بحال الشمع من تما كيخرج البرودوي. صافي كنسد على لافيسيل ديالي هكا، نقرب لكم واحد شويه، كنسد على لافيسيل وكنديرها على الدرجه اللي كثيره عندكم. هما طالبين سميتو ديروها على 60 درجه، انا عندي هنايا بين 45 و 65، ولكن انا كنفضل نديرها على 70 صافي. وكنخلي لافيسيل ديالي يتغسل بوحدو. بالنسبه لهذا القدامي، الباب القدامي، فكندير غير الخل وشي شيفون هكا يكون نقي ونمسح به. ولا كنت مزروبه راه كندير لي لانجيت اللي كيتباعوا في اكسيون اللي كناخذهم من اكسيون، وكندير لي لانجيت وباش ما يخليو ليا الطراس راه كندوز عليه بواحد الشيفون. هذا ما كان البنات. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا سميتو، حيت تلاقيت مع واحد جارتي قالت لي شفت لا فيديو ديالك وبغيت نستعمل البرودوي ما عرفتش نستعمله. قلت لها غير صبري راه غادي ندير فيديو وغادي نشرح. فوالا كنقول لها كنحييها من هنايا من هذا المنبر. فوالا نتقاسم معكم فطوري او عشايا لانني صايمه اليوم، وما نقولش لكم البنات شهيت الكسكسو فكان عندي اللحم وكان عندي كل شيء. فدابا درت التشحر على فكره يلا كملت انا الخدمه، يعني كملت الخدمه قلت غادي نجي قبل ما ندير هذا الماعن نوريكم نيت زعما راه الوينه كاينه. قبل ما ندير الماعن في لا ماشين قلت غادي نغسلها هو الاول ونحيدها عليا عاد سميتو نبدا الكسكسو ديالي. هنايا درت اللحم غنديرو باللحم، كيعجبني انا بالدجاج ولكن قلت علاش لا نديرو لهم باللحم حيت كاين اللي كيعجبو باللحم هكا. وبحال والو هذه غوستي تعشى عندي هذه الليله.
فوالا درت لحمه الشحر. علاش البنات كنوريكم الكسكسو؟ ماشي حيت ما كتعرفوش ديروا الكسكسو ولا شي حاجه، المهم ما غاديش نوريكم كاع المراحل ديال الكسكسو، ولكن بغيت نشارك معكم واحد لاستيس اللي انا كنديرها الكسكسو وكيجيني اللون ديالو احمر وكيجي بنين. كيجي بنين يعني ماشي زعما كنشكل راسي ولا شي حاجه، كيجي بنين بشهاده زعما الناس اللي كياكلوا عندي ولا هكا الاجانب فاش كيجيو عندي صحاب راجلي الاسيويين فاش كيجيو. يعني كنفضل انني ندير شي حاجه تقليديه هكا اللي تعرف في البلاد ديالي، ولا نمشي مثلا ندير شي حوايج هكا اللي الناس موالفين كياكلوهم. فبغيت نشارك معكم واحد لاستيس اللي كنديرها وكنقول الله يرحم الوالدين لهذيك السيده اللي وراتها ليا. هادشي راه قديم، يعني قبل كاع ما نتزوج كنت مازال كنقرا ورات لي هاد لاستيس وديما كنديرها في الكسكسو ديالي وكيجي مزيان. في الحقيقه ماما ما كديرهاش، يعني انا تعلمت الكسكسو اول مره نتعلم الكسكسو تعلمته من عند الجده ديالي، وابخي بقيت كنشوف ماما وداكشي، ولكن ما كيديروهاش هما. ولكن دائما انا كنديرها في الكسكسو ديالي حيت كيعجبني كسكسو يجي حمر وما تجيش المرقه ديالو كلمه، كيعجبني يجي حمر. المهم البنات تبعوا معايا، ما غاديش نوريكم المراحل، يعني نقدر نوريهم لكم هكا مزروبين، ولكن ما غاديش نتعمق معكم في الكسكسو حيت كلشي كيعرف ليه. غير هاد لاستيس اللي ما كيعرفش ليها زعما يقدر انه يديرها ويشوف النتيجه. يلا تبعوا معايا ناس. راني قطعت الخضيره ديالي، قطعت الخيزو هكا بالقلب ديالو. كانت عندي ديك القرعه اللي كتكون طويله بوتيغون وقيلا سميتها، قطعت خديت منها طريف. هذا سميتو اللفت. كنسبق الخيزو واللفت كنديرهم مع اللحم، وكندير عليهم التفويره الاولى حيت كيشدوا الوقت، وباش حتى التفويره الاولى يعني يكون فيها داك المذاق ديال اللحم وهو كيتشحر. من بعد كيجي الدنجال والكورجيت حيت هما كيطيبوا دغيا، كنديرهم في المرحله الثانيه وكندير عليهم التفويرات. كندير البطاطا، انا كتعجبني البطاطا في الكسكسو، كندير هذا البوتيغون هذا حيت كيطيب دغيا هو والبطاطا وصافي. كنكم التفويره الاخرى الا بغيت ندير شي تفويره اخرى كندهنوا بالزبده ولا السمن ما بقاش عندي، ولكن غندهنوا غير بالزبده. المهم غادي فوالا البنات السر اللي كندير انا في الكسكسو ولا الطريقه اللي كتخلي ليا لاصوص حمراء وعاقده. ما عرفت واش الاغلبيه يكونوا عارفين ولا لا، نحيد عليا هادشي ما عرفتش الاغلبيه غيكونوا عارفين ولا لا. المهم الا كنتو كديروا نفس الشيء قولوها لي في التعليقات، ولا كنتو كديروا شي حاجه اخرى وكتجيب لكم الكسكسو بنين قولوها لي. الله يرحم الوالدين حيت انا يعني عزيز عليا الكسكسو، عزيز عليا انه يعني يكون بنين. كنشد البنات عندي هنايا 4 ديال المطيشات، نتوما كديروا على حسب سميتو، حيت انا ما كنديرش كميه كثيره. الا كان مثلا الا كنتو غديروا كميه كثيره راه كديروا 6 ولا شي حاجه. بعد الكاسرونه كنعمرها بالماء وكندير 4 ديال المطيشات. كنقطعهم على هذا الشكل بحال كنت غادي ندير هذا لاصوص ديال البيتزا. حتى هاد الطريقه في لاصوص ديال البيتزا راه زوينه، غير التوابل راه كتختلف. دابا نشرح لكم اش غادي ندير بهاد المطيشات. كنظن ان هاد 3 لا غادي نزيد وحده اخرى. فوالا البنات هاد المطيشات هادو غادي نزيد عليهم التوابل اللي كندير في الكسكسو. عندي هنايا شويه ديال الزعفران، كندير فريمون شويه حيت ديجا التوابل درتهم مع اللحم. كندير فريمون راس معلقه. شويه ديال التحميره، وهادو ديال الكسكسو اختياري البنات. هاد التوابل ديال الكسكسو فوق كي دايرين اختياري، انا كناخذهم من عند المغازان الترك اللي حدانا، يعني ماشي بالضروره انهم يكونوا عندك. الا عندك مزيان، الا ما عندكش ماشي مشكل. كندي هاد سميتو هاد المطيشه ديالي فوق البوطه وكنخليها غير واحد شويه، واحد 5 دقائق حتى كنشوفوا المطيشه طابت واحد شويه وبدا هاد الجلده ديالها بدات كتحيد على مطيشه. من بعد غادي نحيدها وغادي نطحنها، وهي اللي غادي نزيد على هذا اللحم اللي عندي عاد غادي نزيد الماء. يعني عوض انكم كتضربوا غير بالماء كندير هاد لاصوص هذه ديال المطيشه
وكان عاد كنزيد الماء باش يطفي هذيك الخضره ديالي. صدقوني يا البنات كتعطي واحد المذاق رائع وكتعطي واحد اللون رائع للكسكسو. بطبيعه الحال كل وحده واللمسه ديالها، كل وحده والتوابل اللي كتستعمل. المذاقات كيختلفوا من يعني من من الطياب الاخر. تقدري تلقاي بزاف ديال مثلا تقدري تجيبي 3 العيالات وتعطيهم كل وحده تعطيها طاجين وتعطيها نفس سميتو نفس لي زانغريديون نفس المقادير، وكل وحده وشنو غادي تخرج لك. كل وحده مذاقها غيكون مختلف، كل وحده والبنه اللي في الطياب ديالها. المهم دابا غنديه فوق البوطه وغادي ملي غادي يطيب غادي نرجعوا نطحنوا معكم، ومن بعد غادي نكمل الكسكسو ديالي، يعني نكمل الكسكسو ديالي وناتوندو حتى لا ماشين ديال لا فيسيل تكمل باش نوريكم لو ريزولتا، نوريكم كيفاش كتخرج، واش فعلا كتنقى بهذا البرودوي ولا لا، حيت انا اول مره نجربو. الا ما كانتش كتنقى مزيان كما الاخر راه غادي ناخذ فينيش يعني وهذا ما نبقاش ناخذه. المهم بقاو معايا وما تمشيو فين. دابا هذا هو اللي غادي نستعمل، غادي نديرو على داك على اللحم ديالي وسميتو. وهذا فريمون هو السر البنات اللي كندير انا هذه سنين. باش كنصحكم البنات سورتو البنات اللي عاد بادين في الحياه ولا عاد بادين مثلا يلاه تزوجوا، البنات حاولوا انكم مجالسه الناس اللي عندهم تجربه، سواء كانت في الطياب، سواء كانت في سميتو في هذا في الحياه، سواء يعني حاولوا دائما انكم تجلسوا الناس اللي غادي تعرفوا انكم يعني حاولوا دائما البنات ملي تجلسوا الناس اللي تكوني غتخرجي من واحد المجمع بواحد الفائده تفيدي الناس بداكشي اللي كتعرفي وحتى انت تستافدي منهم. يعني ماشي مصلحه ولكن تبادل المعارف، تبادل الخبرات ديال الحياه، سيرتو الناس اللي تيكونوا كبر منا في العقل وفي العمر وفي العقل، حيت كاينين الناس كيكونوا كبر منا في العمر ولكن ما كيابورتيوش لينا واحد الافادات وما كيفيدوناش بالتجارب ديالهم، وكاينين تبارك الله الناس صغار في العمر ودازوا عليهم تجارب في الحياه وكيجلسوا معاك وكتستافدي من التجارب ديالهم. هذه غير واحد النصيحه بين قوسين بالنسبه للبنات. انا عارفه كاين شي بنات غيقول لك هذا الشيء تخربيق ولا شي حاجه، ولكن انا كنترحم على السيده ولا كنشكر السيده اللي ورات ليا زعما هاد لاستيوس، وكنعتمدها من نهار بديت كندير الكسكسو وما كتغير ليا لا الطعم ديال الكسكسو لا والو، بالعكس كتزيدوا واحد البنه. علاش كنقول لكم اللي كانت كدير بحال هاد الطريقه تقولها ليا، واللي كدير شي طريقه اخرى كيجي بها الكسكسو بنين المرقه ديالو خاطره، يعني حنا الهدف ديالنا هي المرقه، تقولها ليا نستافدوا من بعضياتنا. لانني صراحه كنت كنشارك هذا كنت كنشاركو غير هكا بيني وبين الناس، هكا بيني وبين الناس اللي كنعرف، عمري شاركتو في اليوتيوب ولا شي حاجه. المهم البنات وعمري كنت كنظن انني غادي نشارك هكا استيس سيرتو ديال الكسكس. المهم البنات غنخليكم دابا حتى ان شاء الله تنقى لا ماشين كما قلت لكم ونرجع، ولا بغيتوا هكا صوره ديال الطبق النهائي ديال الكسكس ديالي غادي نوريه لكم في الاخر ان شاء الله. يلا نخليكم دابا وحتى نشوفوا ان شاء الله الريزولتا ديال البرودوي اللي استعملت. هذا كانت غير هكا جات صدفه، يعني بما انني كنت كندير الكسكسو قلت اجي علاش ما نوري البنات هاد لاستيوس، جات غير صدفه ما كانتش مبروغراميه انني نصورها. فوالا هذا ما كان.
المهم البنات ما بقى والو باش نحل لكم لا ماشين باش سميتو غنهضر معكم في هاد 2 دقائق اللي بقاو. غير نهضر لكم على الريحه ديال البرودوي. ديجا بروميير امبرسيون الريحه قاصحه واحد شويه، يعني ماشي موفيز اودور ولا شي ريحه اللي تقدر تجينيكم ولا شي حاجه، ولكن الريحه قاصحه دايره بحال ريحه الحامض ولا بحال ريحه الخل، ولكن شيميك ماشي طبيعيه، فهمتوا؟ ولكن كيبقى ان برودوي بيان سور راه هذا اللي كينقي. دابا غادي ان شاء الله غادي نتسنى عليها، غادي نتسنى تتسالي وغادي نحيدها بعد، غنحلها باش نحيد بعدا داك البخار. من بعد نشوف معكم واش تنقات بيان سور ولا لا. راه الفرق كيبان واضح، حتى دوك لينوكس ديالها تيبان جديد وسميتو. هذا كنهضر لكم على فاش كنت كنستعمل البرودوي الاخر. هذا غادي نشوفوا النتيجه اللي غادي يعطي، واش نيت سافو الكو، واخا هو راه سافو الكو. واخا فوالا البنات بسم الله غادي نحلها. راه باقي كيخرج منها الهواء، داك البخار يا ربي ماشي الهواء اش كنخربق حتى انا. غادي نحيد لو برودوي هنايا. صراحه كتبان ليا نقيه، كتبان ليا نقيه والله. غادي سميتو هذاك داك لودور اون فوا كتحلو كتخرج لكم ديال مباشره، يعني كتحسوا بها. مي كتبان ليا لا ماشين نقيه. ما عرفتش غادي تبان لكم ولا لا، ما كاينش شي ضوء اللي كيبين، مي كتبان ليا نقيه صراحه. ندخلكم ليها ندخل الكاميرا لداخل باش تبان لكم. المهم انا كتبان ليا نقيه، كتبان ليا نقيه حتى من هادو ديالها وسميتو كتبان ليا نقيه. سينا كتبان ليا نقيه. هادو راه عطيت ليا غسلتهم، ولكن كنشوف حتى من هنا داك الماء اللي كيكون قهوي في لافيسيل، كيكون داك الماء قهوي كتجمعوا فيه الاوساخ نقي صراحه. راه قبيله كان قهوي فاش نقيتو واخا هي كتغسل وكلشي. فوالا لا صراحه نقاها. انا جاني لو ميم ايفي ديال هذاك فينيش. يعني ما كاين علاش الانسان انه يضيع فلوسه مثلا يقول فينيش لا سي لا مارك ولا شي حاجه. الا كنتو غتاخذوا لا مارك خذوها غير في الصابون وداكشي اللي كتستعملوا باش يعني باش لا ماشين ديالكم ما تخسرش. ولكن انا جاني نقاها. جو كوا غنبقى نستعمل ديما هذا البرودوي. شفتوا راه كتلمع تتحيد داك البخار، دابا راه كتلمع. جاني انا نقاها صراحه، جاتني تنقات. اي فوالا البنات، هذه هي التجربه ديالي معكم على هذا البرودوي. كنتمنى انكم تستفدوا منها، وكنتمنى انكم يعني تاخذوه الا بغيتو تجربوه. شفتوا هذا راه خوا ما بقى فيه والو. اي فوالا البنات، هذا هو. كنتمنى ان هذا الفيديو تكون فاتكم وعجباتكم. سمحوا لي الا ما بنتش لا فيديو، راه غير مع العيال البنات العيا وصافي. كنقول لكم تهلاو فراسكم، الى في امان الله، والى فيديو قادم ان شاء الله. ها هو الكسكس ديالي البنات، ما شهيتكم فيه المرقه. دابا راه كنتسنى في الكسكس غيشرب ليا شويه د الماء باش نردوا على الكسكاس. دايره غير في الكوكوط، حيت عندي البرمه ديال الكسكاس كبيره بزاف كتصلح بحال الا عندك الضيوف ولا شي حاجه، ودايره في الكوكوط وكندير عليها الكسكاس. تناخذ ان شاء الله شي هذا شي كسكسيير اللي تكون صغيره. هذا الشيء علاش كنهضر لكم على هاد لاصوص هكا اللي كتجي عاقده وكتجي واخده هاد اللون. ما عرفتش غادي يبان لكم مزيان ولا لا. المهم البنات ما عليناش، غادي نمشيو غنسد دابا حتى نوريكم لافيسيل. غير درت لكم هكا واحد الدويره على الكسكسو ديالي باش تشوفوا كيفاش كيجي.